فضلا وليس أمرا، ادعمونا ب like للفيديو واشتراك بالقناة. اذا تيفو جميل هنا في المركب ديال مدينة مراكش، الله الوطن الملك والنجمه ديال المغرب. تيفو جميل جميل جدا. الجمهور المغربي كيقدم لوحة رائعة تبين على الحب للوطن، الحب للملك، الله الوطن الملك. خيري، يمكن الواحد كيتبورش فاش كيشوف. كنظن اجواء احتفالية جميلة واحساس وشعور كبير كنحسوا به حنا كجماهير وسط هذا الهم الهائل من الجمهور المغربي اللي بحقيقة كيبين اليوم عن حبه للوطن ديالو والحب ديالو للملك ديالو، وما علينا الا ندعموا الفريق الوطني ديالنا ان شاء الله. وحنا كنشجعوا. اذا على بركة الله الانطلاقة ديال المباراه. الكره، هز الكره خرجه، هز الكره خرجه. اي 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 اي، اول محاولة خطيره، عبد الرزاق خيري. كنظن لو لمسه احد اللاعبين المغاربة يكون هدف الاول، لكن اظن ان البداية طيبة، هذه المحاوله. تمشي كره عند السعيدي، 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 السعيدي عنده الكره، هاز الكره، شماخ، شماخ، اي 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 اي، الشماخ يا خويا، الشماخ، والكره كاد يغفل مبولحي. هكذا باش نقدروا نماركيو. هكذا il a bien anticipé ال ballon الشماخ وكان بامكان. السعيدي، زيد السعيدي يا خويا، زيد السعيدي، ثلاثة لاعبين على السعيدي، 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 زيد السعيدي، كيقلب ولكن الحكم كيعلن على corner. كوردي هز الكره، هز الكره، الشماخ، ولكن المبولحي، المبولحي بسهولة كياخذ الكره. ضغط الان للمنتخب الوطني المغربي، ولكن باقي ما لقيناش. الزياني هز الكره كتمشي، وي هذه كانت صعيبه، ولكن الحكم كيعلن على خطا، اول خطا كيعلن عليه الحكم الايفواري لصالح المنتخب الوطني المغربي في مربع ديال العمليات. ديفوار كيعطي ال touche للمنتخب الوطني المغربي. كتمشي الكره عند حجي، هاز كره شماخ، اي اي اي، هذه زميله جميلة من عند حجي للراس ديال الشماخ، ولكن بوغرا ومبولحي، مبولحي حارس كبير. حارس كبير، وشتينا ملي كنلعبوا من الاطراف كنوصل كتكون المحاولات خطيرة، وهذه هي القوة ديال. نمشيو لمدينة الدار البيضاء، محاولة خطيره، اي حجي، حجي، حجي عنده كره الشماخ، اي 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 اي، الشماخ ما تزيدش فيها اخويا للمنتخب الوطني المغربي. الشبكة، الشبكه، هز الكره السعيدي، السعيدي، هدف لفائدة المنتخب الوطني، هدف لفائدة المنتخب الوطني، هدف لفائدة المنتخب الوطني بواسطة بن هندا، هدف يأتي عن طريق مدافع. إذا النتيجة كتغير وكتصبح عن طريق كرة ثابتة. وكما قلت في بداية التعليق منذ لحظات بأنه بالإمكان المنتخب الوطني يسجل عن طريق الكرات الثابتة اللي ما كانش عنده حلول كثيرة في وسط الميدان. هدف 1-0. إذا قدرة الله، الشماخ عنده الكرة، الشماخ عند الخلعة الخيمني، المنتخب الجزائري الآن الدوخة. هدف جا في الوقت المناسب اللي كنا كنتسناوه. خرجة، خرجة، هز الكرة، خرجة، ناري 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 ناري، حجي اش كان غيدير؟ لا لا، هذيك غيدير لهم هذاك الشيء ديال مارجير، غيعاود يديرهم على ديال حجي. كان يدير un contrôle وياخذها بكل الكره بالهندسة، زوينة زوينة زوينة، ولكن الرئيس مبولحي كذبك المنتخب الجزائري. ويلي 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 ويلي، بن عطية، زيد الشماخ، زيد الشماخ، اللاعب مروان الشماخ، واحتفالية كبيرة هنا بمدينة مراكش. إذا هدف جميل انهى مروان الشماخ باحترافية كبيرة. الهدف الثاني غادي الأكيد سنتابع الإعادة، الأكيد سنتابع الإعادة وسنشاهد الفرحة ديال مروان الشماخ. هدف كيعني الشيء الكثير. لاحظوا التمريره جميلة. ما نخليوش السمع. هيا هذه خطيرة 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 خطيرة، ولكن المعلم السبع كيخرج الكره. الحمد لله نادر المياغري ديما كاين وديما حاضر. هذه اخطر محاوله. هيا لا، كاينه كاينه كاينه، coup franc، coup franc، وشدها. زيد السعيدي، ها السعيدي، ايوا الاربيط الاربيط الحكم شريف، دار بيضاء وصفر الاربيط، خطا. الحمد لله اللي ما جاتش الرجل ديالو في البلهنده. عند شماخ، عند شماخ، داها شماخ جالس هو. اي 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 خويا شماخ، هذه كانت بداية جيده، الرجوع كان موفق بالخفه. هذه جميلة جميلة عند حجي، حجي، اي اي حجي. مروان الشماخ كيمشي الكره بالهنده، ولكن تدخل والكره كتخرج. همي خداها السعيدي، زيد السعيدي، السعيدي، السعيدي كيراوغ، ضرب السعيدي، اي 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 اي، تبارك الله على السعيدي. يمكن ربح الفريق الوطني هو السعيدي في هذه المقابلة، والمفاجاه ديال كيريتس للجماهير المغربية واللاعب السعيدي. على العموم هاكاك ها هما كيخطوا. زيد زيد حجي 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 يا خويا يا حجي، ما بقاوش نضيعوا. المبولحي كيضرب، ولكن بعض القادوري كيرجع الكره، كتمشي عند حسين، حجي ثالثة، حجي ثالثة خويا، هو هدف ثالث لفائدة المنتخب الوطني بواسطة يوسف حجي. يوسف حجي يسجل الهدف الثالث. كما قلت اخطاء كثيره، اخطاء كثيرة ديال اللاعبين الجزائريين، هناك احتجاج ديال اللاعبين الجزائريين بان هناك تسلل، ولكن الهدف الثالث لفائدة المنتخب الوطني، الهدف الثالث اللي جاء عن طريق حمله جميلة قاد المنتخب الوطني، وكان ربما استفاد بشكل كبير من الخطا اللي كاين على مستوى الدفاع. كما قلت خلال بداية الشوط الثاني كانت ثلاثة ديال الفرص، الفرصة الرابعة تعطي الهدف لان كانت اخطاء كثيرة. اعتقد اللاعبين الجزائريين بان كاين هناك تسلل. رجعت الكره عند المنتخب الوطني بالهنده، كويري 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 كويري، معلم معلم touche، معلم وليدي بالهنده. يونس بالهنده لاعب المنتخب الوطني المغربي. جزائريين باقي مقلقين. اي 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 اي، حيدوا كرسي، حيدوا كرسي ولاحوه. الله قادوري، زوينة زوينة، ما كاينش hors-jeu. زيد السعيدي، زيد السعيدي، ضربوا الضربة القاضية السعيدي. اي اي اي، عطية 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 اخويا، معلم معلم، ويلي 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 ويلي. هدف رابع، هدف رابع لفائدة المنتخب الوطني، هدف رابع، هدف رابع. اعتذر الجمهور لانه الهدف كان مفاجئ، لانه وصلني يعني كمية كبيرة من الماء بجانب الزميل اسدون وكذلك الزميل طلال على القناة الثانيه، ولكن في الوقت اللي كنا مشغولين تسجل هدف رابع. اذا غادي نشاهدوا الهدف الرابع لفائدة المنتخب الوطني. وقلت يعني اللاعبين الجزائريين انهاروا بشكل كبير. اسامة السعيدي مراوغه جميلة وهدف جميل جميل، هدف جميل ديال اسامة السعيدي اللي كيختم التالق ديالو. لاحظوا المراوغه. سير السعيدي، سير السعيدي، سير سير، زيد والله العظيم انت غيحمقهم هاد السعيدي بالله. اخرجوهم من الجنب هاد السعيدي. باقي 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 العاطي يعطي، باقي العاطي يعطي. اليوم السعيدي حمقنا حنا كاملين. وخذها سوداني، سوداني لا ما تخليش يتيري، ما يتيريش، ولكن كتمشي بعيدة. حمد اذا السعيدي كيخرج تحت الصفيق كبير على هذا النجم، النجم الكبير اللي اليوم برز بشكل كبير وهز راس المغاربة. زيد وليدي، زيد ولد البطولة، زيد وليدي الشيحاني، هز الكره خامس، يلا العربي ولدي، كمدهم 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 وفرح صحيته وفرح كاع المشجعين ديال اللعابه ديال 79. ولا غير كاين خامس ضيعوا علينا. والحمد لله الحمد لله ولينا باغي الخامس. فين هو بن شيخ؟ انا بان لي بن شيخ مسكينه كيتف. زيد اسيدي، زيد اسيدي، زيد طالو ناس خصوصا الخامس. اشبدها اشبدها بصوت والدي. الله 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 ولا ولا الله الله ولا ولا. الله. الخير فيما اختاره العربي. ها الخامس ان شاء الله. الله ويلي. دي معاك الدار، دي معاك الدار خويا بوقرة، ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل، دي معاك الدار. اجبد الورقة الصفراء الحكم، جبد الورقة الصفراء. لاموشيه كان ويلي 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 ويلي، زيد ابو، زيد ابو صوفه، الخامس الخامس الخامس، ولا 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 يا خويا ابو صوفه، صفر الحكم. ايوا يلا فرتكنا هاد 4-0 هنيئا للمنتخب الوطني المغربي. المنتخب الجزائري كياكل قتله من عند المنتخب الوطني المغربي. السعيدي، حجي، الشماخ.